اي شد روحك مليح. اليوم جينا نتكلموا على التمر. المغاربه كلهم اليوم يقاطعون التمور ديال هذوك اللي هوك ولا ما عرفت هوك، ما باغيينهمش، ما عندنا ما نديروا بهم. تمر بلادنا راه كافينا. هذيك التمر عارفين حنا الجودة ديالو، مسوس، قديم، مخمر، ياك تيكون. نجيك من الاخر. ها المعقول. التمر ديال الجزائر. ياك. بغاو الناس ولا ما بغاوش، كرهوا ولا ما كرهوش، عندهم احسن تمر. la qualité. الجزائر عندهم احسن عرش. عبر. انا ما يتقداوش عندي الناس الا كانوا يقول لك لا الجزائر ولا هذه. لا، ما عندناش لا. علاقة بداك لا. الشيء. كاينين الناس ما تجيش عندنا عندك هذه الفكرة هذه. نسى واش عندي التمر. كبير. ونزيد هذوك الناس اللي كيديروا داك السب وداك الشتم وداك الشيء، كتلقى هذاك تعطيه باك. شوف، الصراحة تقال عندهم الجوده، انت تبارك الله، شوف. هذا جزائري كيدير 45 درهم داخل عن طريق اسبانيا. اللي بغا ولا شي حاجة مرحبا، اشهار ديال اليوم وغدا. مرحبا، شنو خصك؟ الجزائري يا خويا. تعطى الله الناس كاع. دايرة ديال الراية العامة اللي بغينا حنا. كاينه، موجوده. الله يسهل عليك. اجي شوف، le bon prix avec la bonne qualité. سير على خويا، الله يسر الامور. ها انت. هي محلولة هاي. لا لا، حل الزود اخويا. سي عبد الوهاب. مرحبا خويا مصطفى. قال لك اللي ما عنده عدوه في البر يتسنى ولد خالت ولد اختو تيكبر. كيكبر، كاينه. اجي ولدي، اجي هاك. كاينه بصح. اجي هاك. كاينه اخويا، صوت. محلوله، ارى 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 ارى، زيد، لا نحلوها هنا، زيد. زيد. هات سيدي، هات هات. تبارك الله، تبارك الله. راهي انا اخويا. دوز هنا، دوز. هلا. دوز منها. ها انت اخويا، بسم الله، شو تبارك الله، شو تبارك الله، صحة سي سعيد، شو تبارك الله، شوف شوف. ما شاء الله. شوف شوف شوف، تبارك الله. على وليدي. ها انت، ديما كنقولوا مول المليح باع وراح. راح كاينه. نزيدك. الصندوق. نزيدك. اخويا. نعم. الصندوق ديال الريان. ديما شوف، ديما احنا الرقم واحد. اجي اجي، الصندوق واحد دقيقة، الله يخليك. هات هات هات، شوف اخويا، شوف. تبارك الله، ما شاء الله، انت مصطفى. تبارك الله، هات ذوق اخويا، ذوق اخويا، هات. صحة المغاربة جميعا. شوف، هذا العام 1.5 درهم، ماشي درهم، 1.5 درهم الكيلو. الله يجعل البركة. الله يجعل البركة. سير. تاع المغاربة ديما. الله يدير خير. احسن تيني هو تيني الجزائر. السلام عليكم المتابعين، فيصل مول التخفيضات داخل الوطن، خارج الوطن. نهار 16 شهر 2 2026، نهار يوم تيني، تيني الجزائر، احسن تيني هي الجزائر. سقار الدولة سقار، هاكم تيني، تينيا حد يقص 5000 محضارين وكيماس 90 دورو، ونشد سكاغ 84 دورو، 4200، وني خصنا مكاخه اسحسب 4100. يا بلا وش العلامة دي فوارج. السلام عليكم الناس ديال الجديده، مرحبا بكم اليوم عند oncle عاشور. جبنا التمر ديال الجيران ديالنا، السلعة مزيانه، السلعة داخله عن طريق l'ONSSA، مرخصه، السلعة مليحة ما شاء الله تبارك الرحمن، السلعة مليحة. هذه راه متوفرة في المحل ديال oncle عاشور ديال الجديده، ثمن جد مناسب. مرحبا بكم. سي شنو كاين تما ساي؟ اهلا الاخوان الجزائريه، اجي اجي، زيد زيد معايا هنا. هانا تبارك الله كي داير الشي هادي. هذا راه غير الثلج ديالها، وريتيهم ال qualité بعدا ديال السلعة. هذا غير الثلج ديالها. بالنسبة للجزائريه كتدخل قانونية عن طريق الجمارك المغربيه، بحال العدس، بحال الحمص، بحال اي حاجة، كتخضع المراقبة ديال l'ONSSA وعاد تدخل المغرب، يعني قانونيه. ومرحبا بكم في المحل ديالكم تعالوا. وكاين الكاجو الصغير، ها هو، اجي تشوف، وريهم هذا تبارك الله. هذا تيكون فيه جلد 7 كيلو، 8 كيلو، حتى ل 5 كيلو. الكمية راه متوفرة عندنا حاليا. كلشي كاين. السلام الله عليكم الخوت، نهار جديد وفيديو جديد. ها انا خوتي، السلعة جديدة عاوتاني، اللهم بارك. السلعة جاية من الجزائر، اللهم بارك وزيد في ذلك. العسل مولاي، السلعة داويه على راسها، السلعة كتبيع راسها، السلعة ما تحشمكش مع ال client. ها انت ال quantité وال qualité، اللهم بارك وزيد في ذلك. من احسن التمور في العالم هي ديال الجزائر. هذوك اللي كيقول لك اودي كنفضل ديال نتنياهو على ديال الجزائر، نعرض الله هو عليك، انت راك ما كتعرفش في التمر. حنا ولاد البيع والشراء، كنقيلو نبيعو. السلعة الاولى مشات وهي اخرى جات، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة مرحبا، تحياتي لكم. السلام عليكم الاخوان، مرحبا. الجديد الجديد. واحد الملاحظه، هذا راه الفريغو، هذا راه جاي من الفريغو. هاد البيوضيه هادي راه ديال الثلج، هادي راه ماشي بيوضيه كما تيقولوا ديال الغمال. السلعة داويه على راس، الله مبارك ما شاء الله. اللي بغى شي حاجة مرحبا، طال الله يدير الخير. اخوان السلام عليكم، عواشر مبروكه ومرحبا بكم عندنا. اليوم دخلنا لكم المليح ديال السلعة راس السوق تبارك الله. ها هي الجزائرية اللي بزاف ديال الناس كيسولونا عليها، ها هي راه متوفرة عندنا، كمية راه موجودة الله يبارك. سلعه مليحة، هانتوما كما كتشوفوا السلعة كيفاش دايرة، سلعه مليحة ومعسله توصل المغرب كامل، فيما كنتي توصلك السلعة حتى لباب دارك. اللي بغى شي حاجة في هذا الخير يتواصل معنا ومرحبا بكم كامل. كما شفتوا خوتي، كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش تشاركونا بارائكم وتعليقاتكم وديروا لايك واشتراك للقناة اذا عجبكم الفيديو. طبعا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.